متتبعي قناة حسن ميكانو، السلام عليكم. غنبرهكم هاد الايامات بالحديد وغنبرهكم بالمليح، واخا انه راه هاد الايامات راه الحديد قليل. راه اصلا كنقولها ديما، كنقول لكم راه ملي كيقرب العواشر وملي كيكون الصيف حتى هو قريب، راه الحديد كيكون قريب شوية. بمعنى اللي لقى شي حاجة مليحة الله يسخر. المهم اللي اهم هو انه الانسان يدي المليح، باش ماشي حتى يبغي يبيع غادي يوقع في المشاكل. راه المشكلة دابا حتى كيبغي بنادم يبيع غادي يوقع في المشاكل، ما راه غتركب. هذا هو المهم. اللي ان شاء الله اليوم غنشارك معكم واحد السر اللي اش غنقول لكم، ديال السر ولا اروع. هذه 2019 ديوانه ديال 2019 ديوانه 2023، مولا المدونه هو اللي غيبيعها. هذه راه راس السوق، سيارة عجباتني بزاف وبغيت نشاركها معكم. هذه العمارة جايبه جديد قدام اللور، الساروت جايبه الساروت ماشي ستار، ال manuel، ال régulateur، limiteur. المهم السيارة العامره ديالها، المراية بالدور، النقا ديال بصح، الجيجان ديالها كلهم d'origine. سيارة زوينة بزاف. واحد الفكرة كانت انه راه كان قبل واحد عامين هادي، كان دابا الناس اللي دونوا بتناقص 70% في الديوانه كانوا راه خصو يتسناو 50 عاد يبيعوا. دابا لا، راه ممكن تبيع في الديوانه. بلاش دابا راه ممكن تبيع ديك الساعة، يعني تبيع. داك الشيء علاش السيد هذا راه دونها وبغى يبيع. المهم ان شاء الله هذه غير كفكرة، ثم بغيت فكرة اخرى انه الناس اللي عندهم شي سيارة بغاو يبيعوها، المغاربة نتنورا تيرينا تبلو شوية، ولكن كما كنقول ديما في الفيديوهات ديالي يكون نقاط اتصل بيا. هاد السيد اتصل بيا وقال لي السيارة كاينه، ماشي مشكل، عفوا ماشي مشكل، نشاركها مع المتتبعين ديالي اللي فرزقوا يجي يديها. سيارة ديال الكسبه ديال النقا اللهم بارك، جايبه ال matricule ديال اكادير. سيارة زوينة بزاف، jantes aluminium، البناوات جداد، قيه الطوموبيل ديال بصح. هادي بغيت نشاركها معكم اللي فرزقوا يجي يديها. كما كنقول ديما المليح ديال بصح. هذا هو كفكرة انه راه هادي راه فيها موتور كبير، موتور ديال تبارك الله كيولد من الخيل كبير، بمعنى سيارة ديال بصح ديال المعقول ديال الكسبه. هذا هو الكيلومتر 70000 والثمن كتبقى في 18 ونص، 18300 هو البيع ديالها. داكشي باش قطع عليا السيد. هذا هو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالنا. كما القاعدة اللي عنده شي سيارة اللي في المتناول كما كيديروا الناس، كنشكروا الناس كامل اللي كيتصلوا بيا، والناس اللي كيتصلوا بيا راه كنعيط له في بلاصة كنوقف عليه ونلقى سيارة مليحة كنقضي معاها غرض. الا ما ديتها كندي لها الكساب اللي غيعطيه الثمن ديالها ويقضي معها الغرض. هذا هو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالنا. ما تكونش انا بالغلاف ديالكم، كنحبكم بالله. شكرا بزاف. شوفوا الانتاج ديال السيارة d'origine ديالها، راه بزاف ديال المعلومات كنحطوا لكم هاد الايامات، راه برعناكم بالمعلومات وبرعناكم بالسيارات. حتى نتوما ما تدخلوش هنا بلا like ديالكم وال partage. كنبغيكم كما تشوفوا في الله. شكرا بزاف. ما تدخلوش هنا بلا like ديالكم. السلام عليكم.